مجرم في البناية. انتو جايين لعندي لأنه في حدا مطلع روحكم ومحول حياتكم لجحيم. أعترض، أعترض وبشدة. احنا هنحميكي. انتو ما شفتوش منظره المرعب، شفتوش عينيه اللي قايدة نار وشرار. عصابات، منظمات. انت الحارس الجديد صح؟ هون الجواب لسرك اللي شغلك. تشيكا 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 تشيكا. مراد ورا كل شيء عم بيصير. كان سمعت حدا عم يقول مراد. كل ما بتقولوا لي حاجة بتخليني اتمسك بالشقة دي أكتر وأكتر. شرف here. جيران، ابتداء من الثلاثاء على قناة أبو ظبي.